هذا الاختبار بقيادة أنطونيو كونتي، الرجل الذي بدأ معه اليوفي السيطرة والذي بدأ معه اليوفي السلطنة على الكرة الإيطالية من جديد. هي قمة 53 سكوديتو، 35 من جانب البييمونتي البيانكونيري دي تورينو، و18 لقب في خزائن الجراندي انتر من ميلانو واللومباردية. هي قمة تشكل تاريخ جهات وتاريخ ولايات وتاريخ وصراع قرون بين البييمونتي وعاصمتها تورينو واللومباردية وعاصمتها ميلانو. هي مباراة 61 التي يشعل النار بونوتشي، ديليخت، بيانيتش، خضيرة، ماتويدي، برناردسكي، ديبالا ورونالدو. تشكيلة الانتر مع أنطونيو كونتي، ويا كاتب التاريخ افتح الصفحة: دييغو جودين، ديفراي، سكرينيار، بروزوفيتش، باريلا، سينسي، دامبروزيو، أزامو أليكس بعد 6 مواسم مع فريق ونادي الهداف، وهو أقوى ديفازة في الكالتشيو هذا السيزون. الكرة ترجع، تدخلات قوية من انتريستا، إمكانية المرتدة والمباغتة، يمشي باولو ديبالا، ديبالا جول! ريت دي لا يوفي، ريت دي لا يوفي. هنا الخيار من ساري، هنا الاختيار من ساري، هنا حسن القرار يا ساري. يطاح بالليفركوزن، 4 دقائق لعب في الشوط الأول، سجل على الورق وانحت على الصخر. اليوفي كبير إيطاليا يا زمن. ديبالا جول، يصنعها كريستيانو، يبدأها رونالدو، والكرة تمشي عن طريق بيانيتش، الكرة المستعادة ويستفيد فيها ديبالا. التسديدة والريتي، 1-0 لا يوفي يتقدم هنا البطل التاريخي للكرة الإيطالية. 1 في بريشيا، 1-0 في التردين على بارما، و0-0 في الارتيميو فرانكي ضد الفيولا. كريستيانو رونالدو، رونالدو وضعيفة من كريستيانو. الركنية لم تأتي أم أتت، ورونالدو في أول ظهور. على فكرة كريستيانو رونالدو هو صاحب آخر هدف لليوفي في استاد الجوزيبي مياتسا في مباراة الموسم. ساندرو يلعب الكرة ديفراي أو اللاعب ديليخت، اليوفي مولع. 10 دقائق ممتازة من اليوفي عن طريق رونالدو باش يحسمها. رونالدو جول، الله! أي كرة ترافيرسا. عادل الأرقام لولا بونوتشي، حلوة من الدون، رايعة من السير 7، قوية من فينومينال دي فونشال، يضرب صاروخ ماديرا ولا يسجل ثاني الأهداف، ولكن كرة هي أروع قد تصنع الفارق عن طريق بروزوفيتش. تمشي كرة زموا الراسية والدفاع، يرجع بالكرة مرة أخرى للإنتر، ممتازة الشوطة، ولكن يطلع البلوك ويضغط الآن برشا القدام على فريق اليوفي. فرصة وكرة ترجع، الكرة الثانية ياخذ فيها فريق الانتر، مهم جدا يعودوا في المباراة. الكرة في الانطلاق عن طريق سينسي، توزيعة خطيرة، فيها لمسة يد والحكم يقول بنالتي، فيها لمسة يد من ديليخت، وضربة جزاء بصافرة روكي في 17 دقيقة. الانتر عنده فرصة العودة في انتظار تقنية الفيديو والتأكيد. 1-0 ممكن تصبح 1-1، فماش كلام. فما لمسة يد من ديليخت، مارتينيز في كرة في الشبكة، لوتارو يا لوتارو، جول! ريت الانتر، هدف في كل شبكة، أول هدف في أول ربع ساعة، نلقاهم بعد دقيقة 18 متعدين هدف في كل شبكة، مع كرة على العارضة من كريستيانو رونالدو. هدف من لوتارو، طار رونالدو بكرة على العارضة، وطار لوتارو بكرة من نصيبه في الشباك، وتعادلت الأرقام. الانتر يعود في القمة، الانتر يعود في السهرة، الانتر يعود للسرالي ويقول: الليلة ليلتي، الليلة بكونتي، الليلة بلوتارو ولوكاكو الدبابة، ببروزوفيتش المخضرم، بسينسي، دييغو ميليتو على فريق المنشن، والكرة ممتازة. روميلو عنده حظ، روميلو يعطي باس لمارتينيز، والشوطة كما جات وخطيرة وماش تسلل، وفم العملاق تشوزني. يوم 4 لعبوا أحد، لعبوا شامبيونز، ويلعبوا اليوم 4 مباريات في 10 أيام، والكرة تمشي من القائم الثاني، والكريستيانو على الأطراف توصل له الآن، يلعب الآن الدول
هات الكرة من الفرنسي، يمشي العرضية خطيرة، رونالدو جول، رونالدو جول ولكن موجود هاندانوفيتش، رونالدو جول ولكن هاندانوفيتش. سمير يتألق على كريستيانو، سمير يمنع رونالدو من الهدف الثاني. هذا الهدف اللي انتظرته في الخواتيم، تحضير من ديبالا اتاك والمرتدات. اخر 5 دقائق في الشوط الاول. هنا مره اخرى ميران بيانيتش، حذر يا انتر، بيانيتش وكره حلوه، رونالدو هرب، رونالدو الثاني، رونالدو الثاني، رونالدو رونالدو رونالدو. الاولى عارضه والثانيه يد هاندانوفيتش والثالثه ساق رونالدو تسوق للهدف الثاني. لا الجراندي يدخل التاريخ، لا يتأجل التاريخ، يتأجل التاريخ. ماذا هناك؟ هناك تسلل. نعم نعم، باولو ديبالا في الاوفسايد، باولو ديبالا فور جوكو خارج اللعبة والتسلل سليم صحيح. ديبالا راجع من اوفسايد يا روكي، لا تحتاج الى لا يا حسام الشمة، يا ويل انت مدافع قل لي واحكي لي يا هشام. هنا روعة الكبار في دوري الطليان، يوفي انتر 1-1 ولكن الشوط الثاني قد يكون مغاير. اهدى هدي بالك، اهدى هدي بالك، صلوا على النبي، صلي على النبي تربح. مباراة القمة هنا في الميادسا، واحد في كل شبكة. اليوفي تقدم بالنقاط ولكن ولكن الانتر متعادل بالاهداف، وهي لغتنا لغة المستديرة. 4 سنين وصفحة مهمة أن تتصدر وتواصل الطريق نحو القمة. اليوفي يبقى في رايك السداسية، ترجع للسابعة تمشي 8، يلعب 9 والكرة لمن؟ التسديدة كما جات والكرة خطيرة برناردسكي وهاندانوفيتش. هذا اليوفي ممتع، هذا اليوفي ممتع. الكرة من برناردسكي كان بالإمكان أفضل من مكان الشوطة كادري ولكن تأثيرها نقصته القوة. كانت ممتازة. ترجع من بلاس يلعب الكرة في المثلث، تصبح كرة 1-2 1-2 اندوس، ترجع الكرة عن طريق بدون رونالدو، شوطة قذيفة سميها كما شاءت. كريستيانو المدفعجي، كريستيانو المدفعجي، هي شوط كرة ترجع عن طريق كوادرادو، كوادرادو يلعب الكرة خطيرة رونالدو، حذاري حذاري يا باستوني، باستوني باستا ديفيزا يا كونتي، يمشي خطيرة وفرصة والهدف الثاني، مرة أولى مرة ثانية يضيع. كرة خطيرة جدا عن طريق باولو ديبالا. فماش تسلل يا باولو، فماش تسلل، ما فماش تسلل يا ديبالا. شوف الكرة السابق خطيرة، هيا السيس نو اوف سايد وهاندانوفيتش وصل بإمكانه، يمشي كرة خطيرة، يلعب كرة، هي يضرب كرة ماهوش خطأ، الحكم يقول فماش بينالتي، هي متعدية. بكل الألقاب، أكثر من 10 ألقاب بين دوري وكاس والسوبر مع اليوفي. ترجع الكرة مرة أخرى للإنتر، خطيرة روميلو، هي فيسينو، يشوط فيسينو، جول مش ممكن، خلتها في المرمى وتمناها عشاق النيراتزوري في المرمى، ورأيتها في المرمى وصحت لكأنها في المرمى، وصحت على أن خلاص ما يمشي كوادرادو. خوان يتقدم، خوان يباسي، خوان يمرر، جونزالو ما تقتلهاش، ما تقتلهاش، رونالدو تصرف فيها باش يحطها رونالدو، ولكن هاندانوفيتش من أي مكان يسدد، من أي مكان هذا الداهية يسدد من زاوية مغلقة، كان قريب من ثاني الأهداف. إنه رونالدو يا السادة، الفتى الخارق للعادة. مباراة تموها في وسط الميدان عن طريق باستوني، باستوني يلعب يا روميلو، روميلو ملا بدن ملا غول مسيب، روميلو هذه خطيرة العرضية، فيسينو جات فرصة عمرك يا فيسينو، يا فيسينو الاسمراني، كوادرادو البحث عن رونالدو، البحث عن كريستيانو، كنترول من كريستيانو، الهربة من الدون، تمريرة من دون، يضرب الكرة بالدكور وضربة جزاء لا. بروزيو يلعب الكرة عن طريق بروزوفيتش، كرة من بروزوفيتش بدت ممتازة، فيسينو حط الكرة الأرجنتيني، شوط الكرة الأرجنتيني ويربح ركنية. هي تواصل النجاح والابحار في عالم السيطرة على الكرة الإيطالية من 8 سنين. الكرة من كريستيانو، هذه خطيرة، ملعوبة والثاني حققها جونزالو إيغوايين. إذا جونزالو هو السفاح، إذا إيغوايين هو السفاح، إذا
أم الصيني أو الكوري أو السنغافوري أم الفلبيني يقول جول دي لا يوفنتوس. رونالدو أسيست والثاني السليم يضرب الجوليادور، يضرب البومبر بذكريات باولو روسي، بذكريات فرانكو كاوسيو، بذكريات روبرتو بيتيغا، بذكريات والد ديل بيرو، بذكريات روبي باجو، بذكريات فابريزيو رافانيلي، بذكريات الرئيس بونيبرتي، بذكريات جان لوكا. 23 سنة الآن مرت بدون هذا اللقب. ترجع الكرة خطيرة، وليد القادر يرجع الثاني فاسينو، والكرة تعادلة في 1-1. استياد غونزالو غوايين كان رائع. هنا فيسينو في فرصة أخرى، فيسينو القادم من الخلف. الباس كانت ممتازة يا دامبروسيو، فماش تسلل متساقيك يلعب الكرة. هذا بوليتانو، هذا بوليتانو، هذا بوليتانو، بوليتانو وحده نابوليتانو، وينه الراسية خلاص. دائما يعني يجد لنفسه هدف للوصول إليه. يعني 5 بالون دور و30 بطولة حققها، والهداف التاريخي لدوري الأبطال، والهدف التاريخي للمنتخبات الأوروبية، والهدف التاريخي لليورو، وهداف البرتغال. بابا نادفيد 2، خافير زانيتي 1، هوساري 2، هو كونتي 1.